السلام عليكم. Bon, vidéo هذه، voilà، je tiens à vous présenter. رمضان مبارك، تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. Voilà، donc حبيت ندير la vidéo هذه à propos de l'émission هذيك تاع J'irai dormir chez vous، معروفة، émission mythique هذيك تاع الاخر. Bon، شحال هو يدير l'émission هذه، دار le monde entier كاع، normal كدا، c'est très bonne émission. شنو كي جات الجزائر، تعرفوا l'Algérie دير ال buzz يا خالي، شبيك l'Algérie ها. Donc ما عجبتش les ennemis ديالنا، الاعداء نهضوا يهيطوا، وعلى بالكم شكون يستعملوا الخونة comme d'habitude. Bon، je vais pas citer de noms على كل حال، كنت تعرفوهم. على كل حال انا رمضان كدا والاواشير، donc قال لك كذا كيفاه وكذا، كون واسمو la police، ال gendarmes الاخر العقاب، وما خلاوش واسمو كاع، قال لك ما خلاوش. دوك فهموا روحكم كيف راكم تحبوا la sécurité، وهذاك عم بالكم زعما شغل لو كان ما على بالوش بهاد الاخر بلي كان sécurité وكذا، ولا عم بالك risqué ويدي وحده وكروسها وكذا، يروح les villages، يروح les villes كذا، على بالو بلي بعسوس، على بالو بلي بعسوس. Donc ما كانش حاجه، الريح ما يقيسوش كاع، bien sûr من المطار يستكلفوا به عادي كاع. هذه c'est un pays sécuritaire l'Algérie، ما فيهاش هضره كاع. مطار يروح الاخر ما يتبعوش به، الاخر يافيزيو كذا واسمو، ما خصو والو، القوانين بات القوانين الاخر كذا، هذه سقسو كاع هذه هي. Donc الحمد لله، ça fait un grand plaisir. D'ailleurs même les commentaires يا حسرة، قال لك l'Algérie c'est un pays à visiter، on savait pas que c'était comme ça. شاف كاع وين رايح قدامنا، قال له تقدر تبات برا كاع، واحد ما يدلنا لك كاع. إيه، شوف l'image vraiment، ماشي غير donc الاخرين، surtout الجيران على كل حال ما حملوهاش. راح شاف الليكس كان في العقيد كدا منا، شاف لي كلش، الله يبارك، les restaurants، les familles كدا، normal كاع، شغل en فرنسا كاع. Donc ما كان ولا والكف الاسطوري كاع، الكف اللي خداوه في la Kabylie يا خالي، با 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 با، با. شافوا، شوف la Kabylie، كانوا يستناو زعما الشراب والدم خلا دار الشر، ما كانوا والو. هذيك الاخر عند راجل hospitalier قدام الراجل، استقبلوه في دارو، حكى له، بداو اسمو، طيب له، قالوا نخلص لك، قالوا négatif، ما تخلص ليش، عم بالك كيف اسمه ولا، قالوا نطيب لك واش كتب ربي هنايا، البيض، البطاطا، قالوا كاين الكازوز، قالوا هذه limonade، قالوا الكازوز باش تشوف لي كان الشراب ولا الاخر. Donc قالوا هاوليك، وزاد الاخر، قالوا اسطالي هنايا، دور له ال fauteuil، قالوا انا نصلي، دايرو في الماء يصلي، ها من القبايل، ها شفت l'image هذيك اللي كانت الاخر، ها ورا لهم كاع. دوك le monde تيشوف l'émission هذا يتبعوه السيد. Donc خلاص، واش ميزاو كاع الاعداء تاع الجزائر، هبلوا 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 على هذا ال reportage. C'est pour ça خرجوا الخونة يعيطوا. قلت لكم كي خرجوا يكريتيكيو لكم عفسه، عرفوا بلي حاجة مليحة مليحة مليحة. Donc هذا هو ال repère ديالكم نتوما، كي تشوفوا كي ما كريتيكيوش عفسه عرفوا بلي شوية، mais كي كريتيكيو حاجة دارتها l'Algérie قدامنا عرفوا بلي، قلت لكم بلا ما يتوجعوا الاعداء. هذه هي. Donc والله غير vraiment ça fait plaisir. هذاك داود هذاك vraiment الله يعطيه الصحه، vraiment قلت لكم il a donné une image de l'hospitalité، de tout ce qui واش هو ورا له هكذا، قال له voilà la révolution، قالوا شغل ما كانش يستنى كاع، قالوا vous avez utilisé le terme révolution alors qu'en France on parle de la guerre d'Algérie. قال له vous n'avez pas souffert واش سوفرينا حنا. عطالو، قال له حنا on n'oublie pas، عطالو les quatre vérités، mais قالوا انا différent عادي كذا، الناس تقبلوا sans pour autant دار له كاع واش. Vraiment باش تشوفوا بلي vraiment هذه هي ديال l'Algérie، l'Algérie تقدم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. C'est pour ça اللي قلت لكم انايا والله غير الحمد لله، نحمد ربي لي ربي خلقني algérien. هذه. Donc نتوما j'imagine يا حسرة راكو la majorité كانا، هذه هي. Donc صحة رمضانكم encore une fois و voilà، à la prochaine ان شاء الله. صحة فطوركم، السلام عليكم.